مثل ما قبل شوي برهنا الاكسبريسيون للنيفو دينرجي دو لاتوم هيدروجين، برهنا الريلاسيون ان est égale à -13,6 اف على ان او كادير، ان الان هو النمبر كونتيك للنيفو دينرجي. اذا بدي اعمل انا ريبريزونتاسيون بور ان بناخذ محل الان ايجال 1، حيطلع معنا اول نيفو ب 1 ايجال -13,6 اف. -13,6 اف وهذا بس خاصه بالاتوم هيدروجين عم نحكي هيدي الريلاسيون، فبيكون هو النيفو فوندامنتال. بس النيفو فوندامنتال يعني النيفو دينرجي اللي بلي با، اصغر نيفو، اقل انرجي. بور ان ايجال 2 حيطلع معنا الانرجي الثانيه -3.4. بور ان ايجال 3 حيطلع معي بور ان ايجال 3 حيطلع معي الاي 3 اللي هي -1.51. لاحظتوا انه اول نيفو هو الفوندامنتال، ثاني نيفو هو البريمير نيفو اكسيتي، ثالث نيفو هو الدوزيام نيفو اكسيتي اتسيتيرا لاوصل للان ايجال انفيني. حيطلع معي الاي انفيني ايجال، اذا بحط محل الان انفيني ماتيماتيك حتطلع زيرو، وهذا الزيرو نحن بنقول له نيفو او ريفيرونس دي الانرجي اللي هو الزيرو. فاذا كل الانرجي بكل الاتومات هي تحت الزيرو، فاذا كل النيفويات بيكون عندهم انرجي نيجاتيف. هيدا الاتوم تحديدا، هيدا الدياغرام سي لو دياغرام دينرجي دو لاتوم هيدروجين. هلا كل الدياغرام في كل اتوم عنده دياغرام ثاني، يعني عنده نفس الشكل، عنده نيفو فوندامنتال واول نيفو اكسيتي والثاني للنيفو ديونيزاسيون، ولكن مش نفس الفالور. هودي الفالور -13,6 -3.4 -1.51، هيدا بس فقط سيلمون بور لاتوم هيدروجين. هون حنعطي كذا دياغرام. هيدا مثلا دياغرام اللي هلا قبل شوي مرق معنا هو دياغرام للاتوم هيدروجين. لاحظوا انه نيفو فوندامنتال بيكون -13,6 وبصير يتدرج. اول نيفو هو -3.4. بين -3.4 وال -13,6 ما في انترميدير انرجي، يعني الانرجي امبوسيبل لانه الانرجي اللي له كونتيفي. حناخذ دياغرام ثاني هو دياغرام للانرجي دي لاتوم دي صوديوم. لاحظتوا شو اختلف؟ بعدهم هو عباره عن نيفويات، ولكن شو اللي اختلف؟ اختلف انه النيفو فوندامنتال هونيك كان -13,6 هون صار -5.14. اول نيفو اكسيتي اللي هو دوزيام نيفو على اي 2 بالهيدروجين كان -3.4. لاحظوا هون -3.04. كمان لاوصل لوين للنيفو ديونيزاسيون اللي هو زيرو. ماخذين كمان الدياغرام دينرجي دي لاتوم دي ميركور. لاحظوا كمان النيفو فوندامنتال ببلش من -10.45. فاذا لاحظتوا حتى النيفويات مش كل نيفو عنده نفس الانرجي، كل اتوم له دياغرام خاص فيه، عنده بروبر انسامبل دو نيفو دينرجي. هذا الدياغرام بروبر دياغرام اللي له هو بشكل هويه بيميز لنا كل اتوم، لانه كل اتوم ما في اثنين اتوم مختلفين عندهم نفس الدياغرام. دي انرجي ديونيزاسيون ايون. Par définition, l'énergie d'ionisation est l'énergie minimale nécessaire à libérer un électron de l'atome quand il est dans certains niveaux d'énergie. مطرح ما يكون. هلا إذا كان على الفوندامنتال قديش بده من الفوندامنتال انرجي لحتى حرر الالكترون؟ لما بقول بدي حرر الالكترون يعني بدي وصله على الاي انفيني. نحن بنعرف هون نحن وضعيه الالكترون بقلب الاتوم بتحدد الايتا للاتوم. اذا كان الالكترون موجود على الفوندامنتال بيكون اكثر ليه مع مين؟ مع نوايو، وبالتالي بيكون الاتوم بلو ستابل. بينما اذا طلع على النيفو، إذا كان وصلنا نحن للنيفو ديونيزاسيون على الان ايجال انفيني، ساعتها بيكون الالكترون فقد السيطرة أو فقد الليزون مع الأتوم، فبنقول بهالحالة دون سي كا الإلكترون إي ليبيري، والأتوم شو بصير؟ بصير فاقد لإلكترون فبصير ايونيزي. ايونيزي بتعرفوا أنتم لما بينقصوا إلكترون أو لما بصير يعني ببطل ناتر. الفورمولا للانرجي دي ايونيزاسيون هي الاي انفيني موان اي انيسيال. مطرح ما تكون حاخذ اكزامبل، اذا الاتوم هيدروجين اي دون سون ايتا فوندامنتال، يعني بالايتا فوندامنتال ديال الانرجي هي اي 1 يعني موان 13.6. فشو بتكون الانرجي دي ايونيزاسيون؟ بتكون اي انفيني موان اي انيسيال. اي انفيني على طول زيرو موان اي اللي كان فيها انيسيالمون. هلا انيسيالمون هو عادة هون معطينا بالاكزامبل موجود بالفوندامنتال. طب إذا بالفوندامنتال يعني عم نحكي زيرو موان زيرو 13.6 حيطلع 13.6 الانرجي ديونيزاسيون على طول بوزيتيف. اكسيتاسيون
de l'atome par un photon. هلا هون عم باخذ نحن اكزامبل par un photon، مش على طول الاكسيتاسيون بتصير بفوتون، ممكن انا يهمني ربحوا انرجي. هلا كيف بربحوا انرجي؟ مره بربحوا انرجي عبر رادياسيون، بعطيه رادياسيون فوتون، مره بربحوا انرجي عبر بومبارديمون بالكترون، بياخذ انرجي سينيتيك لالكترون بضربه بالكترون، مره بيعمل له اشوفمون، مره بسخنه، مره في كذا طريقه لحتى انا اوصل له الانرجي. بس بكل الحالات هيدا الالكترون مثل ما انتم شايفين موجود بالاي ان، وهو موجود بالاي ان يعني موجود بالنيفو اي ان، فوق منه في نيفو اي ان، لحتى الاي ان على طول اكبر من مين؟ من الاي ان، لانه الاي ان هو اوطى نيفو لا بليبا دينرجي. فاذا انا بدي هيدا الالكترون بدي خليه يعمل اكسيتاسيون، لازم ربحه انرجي. نحن هون عم نقول بالعنوان اكسيتاسيون دو لاتوم بار ان فوتون. Un atome dans son état fondamental E1 est frappé par un photon d'énergie E photon. حناخد الحالات. سي انرجي للفوتون ايجال دلتا ان دلتا او ان. شو هي الدلتا او ان؟ عم بقول انا بالتعريف الدلتا او ان هي سي لا ديفيرونس d'énergie entre E1 et n'importe quel niveau autre E infini. فاذا بستثني الاي انفيني كل النيفو اكسيتي. فاذا عم بقول انا هون صحيح راسم انا رسمه وحده عم بحكي عن اي ان واي ان، بس الاي ان ممكن يكون اي نيفو اكسيتي بس اوتر كو اوتر اي انفيني. بقلنا اذا كانت الانرجي للفوتون انسيدون اللي هلا بدي وجهه اذا كانت بتساوي اكزاكتومون دلتا اي ان. كم عندي دلتا اي ان؟ عندي ان موانزه إذا بدي آخذ أنا ما عدا الانفيني، يعني عندي بين الاي 2 والاي 1، اي 2 موا اي 1 هي أول دلتا، اي 3 موا اي 1 هي ثاني دلتا، اي 4 موا اي 1، اي 5 موا اي 1، اتسترا لأوصل لعند قبل الانفيني ب 1. فإذا بقلنا سي اي للفوتون est égal delta E1 exactement le photon est absorbé. Ou dans ce cas, l'atome devient excité ou est excité vers le niveau correspondant. ساعتها absorbé. لما بقول absorbé يعني بيمتصوا الاتوم بيمتص هذا الفوتون، وبهيدي الانرجي شو بيعمل فيها الالكترون؟ بيعمل اكسيتاسيون، بنط على المناسب. اي المناسب؟ الاي ان اللي بده يوصل عليه. مثل ما انتم شايفين هون لاحظوا نزل الفوتون كان مناسب. هون بهالحاله نحن شو عم ناخذ؟ عم ناخذ لما الفوتون نزل وكان بتساوي دلتا ان اكزاكت بيطلعه. اذا ما بيساويه طردوا هون. ثاني حاله عم بقول سي اي للفوتون ديفيرون اي ان، والاي فوتون دائما هون عم ناخذها بالحاله تكون اصغر من الاي ايونيزاسيون اللي بتقدر تحرر الاتوم. Le photon n'est pas absorbé بهالحاله والاتوم reste dans son état fondamental، يعني بيجي بيضرب وبيطلع الفوتون بس ما بيمتصوا الاتوم، وبالتالي الالكترون ما بيعمل اكسيتاسيون. دلتا ان هي على طول ديفيرونس d'énergie entre E1 et n'importe quel niveau autre que E infini. لاحظوا هون نزل الفوتون بغير مناسب رجع طلع. ليش رجع طلع؟ لانه حامل انرجي ما بتساوي الدلتا ان. هلا هون انا راسم دلتا ان وحده، بس انا كم عندي دلتا ان؟ عندي ان موانزان اذا بدكم دلتا ان. هيدا الحاله اذا كانت ما بتساويها، فاذا لحتى تقدر اعمل اكسيتاسيون، ليعمل اكسيتاسيون اتوم بواسطه فوتون المفروض يكون الانرجي للفوتون بتساوي اكزاكتومون دلتا ان، يعني قد الفارياسيون بين اي اثنين انرجي. ايونيزاسيون دان اتوم. فاذا هلا بحاله الايونيزاسيون، شو يعني ايونيزاسيون دان اتوم؟ ايونيزاسيون كيف نحن بنخلي الاتوم يصير ايونيزي. طب شو يعني اتوم ايونيزي؟ يعني يبطل ناتر، يعني يفقد الالكترون. كيف بدنا نفقد الالكترون؟ بدنا نسحبه، بدنا نعمل اكسيتاسيون من الاي 1 اذا كان على الفوندامنتال بدنا نطلعه لوين؟ على الاي انفيني. لنوصل على الاي انفيني ساعتها بيعمل ليبراسيون. فاذا un atome dans son état fondamental E1 est frappé par un photon EPH. الحاله هلا اذا الاي فوتون ايجال اي ايون. شو هي الاي ايون؟ هي اي انفيني موا اي 1 حسب ما نحن ماخذين، لانه انيسيالمون موجود على الايتا فوندامنتال. طيب اذا اكزاكتومون كانت الاي للفوتون قد الاي ايون، شو بيعمل؟ الفوتون اي ابسوربي، الاتوم اي ايونيزي، والالكترون اي ليبري سون فيتيس انيسيال. هون بهالحاله ما بنقول الاتوم اكسيتي، بنقول الاتوم ايونيزي مثل ما قبل شوي شفنا.
اذا كانت الاي للفوتون اكبر من الاي ايون، شو يعني اكبر من الاي ايون؟ يعني هو بده لنقول 13 اذا الاتوم هيدروجين كان على الفوندامنتال قد ايه الانرجي ديونيزاسيون اللي حسبناها؟ كانت 13.6. اذا اجى الفوتون حامل انرجي بيمتلك انرجي اكبر من 13.6، يعني الحاله اخر حاله اللي هي اي للفوتون اكبر من الاي ايون، اللي فوتون ابسوربي بياخذوا الاتوم ايونيزي والالكترون ليبري افيك فيتاس انيسيال. طب الانرجي سينيتيك ليش فيتاس انيسيال؟ لانه في انرجي سينيتيك هي لنقول انه مثلا عندنا نحن اكزامبل لنقول موجود على الفوندامنتال بده اي ايون 13.6، افترضوا اجى 15. طب اذا الفوتون حامل 15 هو باي حاله؟ حاله اكبر من الاي ايون، ديريكتومون حيعمل له قد ايه بده ليوصلوا على الان ايجال انفيني على الاي ايونيزاسيون بده 13.6. هو حامل قد ايه؟ حامل 15. قد ايه حيبقى معه؟ حيبقى معه 1.4. هو ال 1.4 بيعطيه يون سو فورم انرجي سينيتيك.